دلوقتي انت قررت ان انت عايز تعمل بي سي، عايز تعمل كمبيوتر، وعايز الكمبيوتر ده يقعد معاك حبه حلوين، فرحت جايب كل الفلوس اللي معاك ورحت استلفت من ده واستلفت من ده، والمهم ايه، خلاص انت بقى معاك ميزانيه محترمه عايز تعمل بيها بي سي. رحت نازل بقى جايب كارت الشاشه والبروسيسور وبتاع، ظبطت الدنيا، لقيت الميزانيه خسعت معاك شويه، رحت جايب كيس اي كلام، جايب شاشه مشي حالك، على اساس ان الحاجات دي انت بتقدر تغيرها بعدين. لكن الاهم بالنسبه لك هو القطع بتاعه الكمبيوتر. في قطعه بقى كلنا بننساها ومحدش فينا بيركز معاها. حلوه دي، قطعه كلنا بننساها ومحدش بيركز معاها. ايه بقى القطعه دي؟ اكتب لي في الكومنتات، يعني خمن كده انا بفكر في ايه، وقول لي برضو في الكومنتات انت شايف ايه اهم قطعه في البي سي من وجهة نظرك. يعني دي لازم تشارك فيها بقى، يعني اكتب لي كده في التعليقات انت شايف ايه اهم قطعه في البي سي، واكتر تعليق يعني هياخد لايكات انا هعمل عنه فيديو. فتعال نشوف القطعه اللي انا بفكر فيها والقطعه اللي انا هتكلم عنها، ويلا بينا. القطعة اللي هتكلم عنها هي الباور سبلاي. تقول لي ازاي؟ المفروض تقول مثلا كارت شاشة، تقول بروسيسور، تقول حاجة يعني بتفرق معاه في الأداء. صحيح هو الباور سبلاي ما بيفرقش في الأداء، ولكن الباور سبلاي ده عامل زي الأكل اللي أنت بتاكله. الباور سبلاي ده هو اللي بيغذي القطعة دي كلها. فلو الباور مش أحسن حاجة، زي ما الأكل مش أحسن حاجة، أنت هتتعب وجسمانيا مش هتبقى قادر إن أنت تقوم بوظائفك بشكل كويس. طيب تعالى كده ايه باختصار نفهم يعني ايه باور سبلاي، وبعد كده انا هقسم لك الفيديو على كذا جزء وهسيب لك الدقايق هنا، بحيث ان انت لو واحد بيزهق فانت تقدر من الدقايق اللي هسيبها لك هنا تروح على الجزء اللي يهمك. يعني بص انا مسهلة عليك وهتكلم ببساطة، يعني مش هدخل في امور تقنية، انا هقول لك تعمل ايه من الاخر. هقول لك انت دلوقتي عايز تشتري كذا هتجيب كذا، عايز تعمل كذا من الاخر. طيب ايه بقى الباور سبلاي؟ ايه وظيفته؟ وظيفة الباور سبلاي هو انه بيحول الاي سي لدي سي. يعني ايه؟ الكهرباء اللي بتجيلك من الحيطة، الكهرباء اللي هي بتدخل البيت عادي، دي بتبقى 220 فولت تيار متردد. يعني ايه تيار متردد؟ يعني ما فيهاش قطبية، ما فيهاش سالب وموجب. اللي بيحصل ان هي بتتغير 50 مرة في الثانية. فعشان كده هتلاقي مثلا 220 فولت 50 هرتز. لو بصيت على اي شاحن عندك هتلاقيه مكتوب ان هو الانبوت بيبقى 220 فولت 50 هرتز او 60 هرتز زي ما يكون. يعني الكهرباء بتاعت الحيطه دي هي بتتغير 50 مره في الثانيه، السالب بيبقى موجب والموجب بيبقى سالب 50 مره في الثانيه. طبعا بالشكل ده انت مفيش جهاز هيشتغل. يعني انت الاجهزه بتاعتنا دي كلها فيها باور سبلاي، اي جهاز بي سي موبايل اي جهاز في الدنيا هو فيه باور سبلاي، لان لازم حاجه تحدد لي القطبيه، تحدد لي فين الطرف السالب وفين الطرف الموجب. تمام. الباور سبلاي بقى هو اللي بيعمل المهمه دي، هو اللي بيحول الاي سي اللي هو المتردد لدي سي اللي هو التيار المستمر. وفعليا الباور سبلاي بعد ما بيخلي التيار المتردد مستمر هو بيوزعه على 3 خطوط، خط 12 فولت، خط 5 فولت، وخط 3.3 من 10. طبعا ال 12 فولت ده اللي بيركب على المزر على طول اللي هو الكابل الكبير، مش هدخل معاك في تفاصيل، انت كده كده مش هتهتم بالكلام ده في الفيديو ده، الفيديو ده هجيب لك من الاخر. طيب الباور سبلاي بقى انت عايز تعرف ازاي هتشتريه. انت دلوقتي عايز تاخد حاجه كويسه وفي نفس الوقت تحافظ لك على الجهاز بتاعك ويعني تبقى مريح دماغك. اول حاجه وادي اول جزء في الفيديو وهو ازاي تحدد القدره المطلوبه. انت دلوقتي بتسمع ان في باور 500 واط، باور 800 850 واط، باور 1000 واط. تحدد القدره دي ازاي؟ يعني تعرف منين انت محتاج انهي واحد فيهم. كل اللي هتعمله بكل بساطه هتشوف القطع اللي انت اشتريتها انت دلوقتي، وركز على البروسيسور وعلى كارت الشاشه، وخصوصا كارت الشاشه لانه بيستهلك كتير. هتشوف القطعتين دول بيستهلكوا قد ايه، وليكن 300 واط. يعني هنفترض ان البروسيسور بياخد 100 واط وكارت الشاشه بياخد 200. اصبح كده انت محتاج فعليا 300 واط. اقول لك لا الكلام ده مش صح. انت محتاج 300 واط عشان تكفي الاتنين دول بس. طيب في بقى مشكله صغيره، وهي ان كارت الشاشه ساعات بيعمل سبايك. يعني ايه سبايك؟ يعني بيجي مثلا احنا متفقين ان هو 200 واط، يجي في كسر من الثانيه يقوم جاي ناطط ل 350. اصبح هنا انت لو جايب باور سبلاي 300 واط اللي هو على الحسبه البسيطه اللي حسبناها، هتلاقي ان خلاص الباور سبلاي فرقع في لحظه. انت مش هتلاحظ حتى اي حاجه، انت فجاه كده هتلاقي الجهاز سكت منك. فلو انت بقى شاري باور سبلاي 300 واط فانت في السبايك ده الباور راح ضرب. احدد بقى القدره المطلوبه ازاي؟ انا بشوف البروسيسور عندي استهلك مثلا 100، كارت الشاشه بيستهلك 200، وحط يا سيدي 100 كده من عندك للحبشتكنات التانية، اللي هو بقى انت هتحط ان في ام اي، هتحط هارد، هتحط ار جي بي، هتحط مراوح، هتحط الكلام ده كله، حط 100 واط كده ايه زياده من عندك. اصبح كده انت فعليا محتاج 400. ما تروحش بقى
تجيب 400. اعمل حساب السبايك اللي اتكلمنا عنه. فانت في الحاله دي هتبقى محتاج باور 550. هتقول لي ده بس ده كتير عن احتياجي. اقول لك ما انت هتحط 100 من 100 ل 150 احتياطي للسبايك، ولو تقدر يكون اكتر هيكون افضل. كده احنا حسبنا القدره اللي انت محتاجها. هتقول لي طب يا عم احمد انا مش عايز وجع دماغ، انا ما بفهمش في الكلام ده. هقول لك في مواقع كتير زي كولر ماستر وبي سي بارتس، وفي مواقع كتير قوي بتقدر ان انت تحط لها القطعه بتاعتك وهي تقول لك انت محتاج باور قد ايه. الرقم اللي هي هتطلعه لك ده زود عليه 100 واط او 150 واط من عندك، ويبقى دي القدره اللي انت محتاجها. خلي بالك طبعا في هنا حته ان انت تشوف الخط بتاع ال 12 فولت بيدخل قد ايه، بيدخل كام واط. بس انا مش هدخل معاك في تفاصيل تقنيه. انت المفروض، انا بكلم دلوقتي مشتري عادي خالص، هو مش واحد تقني، فانا بقول لك تعمل ايه من الاخر. لكن انت لو واحد تقني بالفعل فانت اكيد عارف الكلام اللي انا بتكلم فيه. طب بالنسبه بقى للنقطه الثانيه، انت دلوقتي خلاص حددت القدره اللي انت محتاجها واللي هي مثلا 550 واط. هل الباور سبلاي اللي مكتوب عليه 550 واط هو بيطلع 550 واط فعلا؟ مش في مقاومه وفي مواد تصنيع ممكن تكون مش احسن حاجه في التوصيل فيخلي لك جزء من الكهرباء اللي طالعه دي هو راح في حراره ومقاومه وحاجات تانية، فتلاقي الناتج في النهايه مش 550 تلاقيه 500، بينما الباور مكتوب عليه 500. هنا بقى الشركات هي مش نصابه ولا حاجه، هو كاتب لك 550 واط ودي حقيقه، ولكن اللي بيخرج بقى فعلي ما بيكونش 550 واط. وهنا ظهرت شركات بتدي تقييم للباور سبلاي بحيث انت تبقى عارف الباور سبلاي ده فعليا قدرته كام في المية من الرقم المعلن. اشهر شركه بتقدم الشهاده بتاعت اللي هي الكفاءه بمعنى اصح، اللي هو بيطلع لي كام في المية من القدره المعلنه، هي اي تي بلس. في شركات تانية بس دي اللي هي تقدر تعتمد على النتائج بتاعتها. شركات تانية في حاجات بيحطوها في المقاييس وحاجات لا، ف اي تي بلس هي اللي تقدر ان انت تعتمد عليها، وهي اشهر شهاده او اشهر معيار تقدر تستخدمه. طيب يعني ايه بقى الشهاده دي؟ الشهاده دي بتقول لك الباور سبلاي ده بيطلع كام في المية من القدره المعلنه. فانت عندك اي تي بلس اللي هي وايت، عندك بعد كده برونز، عندك سيلفر، عندك جولد، ايا كان الترتيب بتاعهم انا هكتبهم لكم دلوقتي على الشاشه في المونتاج. فبتلاقي ان انت كل ما بتطلع كل ما نسبه الكفاءه بتزيد. يعني عندك الوايت مثلا فهو بيديك 80% من الكفاءه المعلنه. يعني لو افترضنا مثلا ان انت عندك الباور ده 400 واط، العلبه مكتوب عليها 400 واط، وهو واخد 80 بلس وايت، فده معناه ان انت هتاخد 80% من ال 400 واط. يعني انت هتاخد فعليا 320 واط 330 واط في الرينج ده. كل ما طلعت بالمعيار كل ما يعني انت مثلا سيلفر برونز جولد ايا كان، فكل ما بتزيد معاك الكفاءة لحد ما بتوصل ل 95%. طبعا ده اللي هو الحد الادنى اللي ممكن يخرجه الباور سبلاي. يعني انت فعليا مثلا الباور سبلاي 550 واط ده اللي مكتوب على الكرتونة، هو اقل رقم ممكن يدخله لك هو 500 مثلا حسب الشهادة اللي هو واخدها. ده مش معناه ان انت وقت ما هتضغط عليه مش هيديك ال 500، لا هو ممكن يديك ال 500 بس انت ورزقك بقى، انت وحظك. فما تحطش نفسك في الحته دي، لا خليك دايما جايب واط اعلى من اللي انت محتاجه، اعلى بفرق 100 150، ويا سلام لو معاك ايه فلوس زياده كده تحطهم تخليهم 200 مثلا. كده كده باور سبلاي مش هيخسر معاك، كده كده لو حبيت تطور اي حاجه في المستقبل فهو معاك. يعني افترضنا ان انت حبيت تغير بروسيسور، حبيت تغير كارت شاشه، مش هتروح تغير بروسيسور وباور سبلاي، لا انت كده كده معاك الباور سبلاي براحتك. النقطه الثالثه بقى وهي ايه الشركات اللي تشتري منها. هتفتح الموقع بتاع اي تي بلس عادي جدا وتشوف الشركات اللي واخده الشهاده دي. اي شركه هتلاقيها واخده الشهاده دي فانت تقدر تثق فيها. ولكن يفضل ان انت حتى لو لقيت شركه هي واخده الشهاده دي بس شركه مش مسمعه ما تشتريهاش. ده ليه؟ ده عشان الاعتماديه فيما بعد. يعني مثلا انت ممكن تروح تشتري باور سبلاي من شركه هي واخده الشهاده ولكن شركه مش منتشره في السوق، ويجي الباور ده مثلا يبقى فيه عيب صناعه، فمش هتلاقي ضمان، انت مش هتلاقي حد تصلح عنده الكلام ده ولا تبدله ولا تعمل اي حاجه. لكن لو رحت مثلا اشتريت باور سبلاي من ايسوس ولا ام اس اي ولا سيلفر ستون، اي شركه من الشركات الكبيره دي، فانت بيكون عندك اكتر من حد يساعدك. انت بتقدر ان انت في ضمان، في مشكله، في اي حاجه بتقدر ان انت تتعامل. فاشتري براند كبير وتاكد ان هو واخد الشهاده بتاعت الاي تي بلس. النقطه الرابعه بقى وهي الكماليات. في كده ايه شويه بهارات كده ساعات بيحطوها على الباور سبلاي. يعني مثلا في باور سبلاي ار جي بي، فكك من الهبل ده يعني انت ار جي بي في باور سبلاي ملوش اي عازه، انت بتزود حراره وبتستهلك كهرباء على الفاضي. يعني انت ال5 واط اللي كانوا هيروحوا في الار جي بي وفرهم لي يا عم الحاج للجهاز ده، غير ان انت مش هتشوفه اصلا. يعني انت مش هتشوف الار جي بي اللي موجود في الباور سبلاي ده، هو بيبقى مستخبي جوه،
فمالوش اي لازمه. دي حاجه من الكماليات اللي ملاش اي عايزه. لو انت عندك رفاهيه انك تجيب باور سبلاي فيه شاشه هتبقى لطيفه، بحيث ان هو يقول لك مثلا انت بتستهلك كام واط، انت ممكن يبقى شكل ديكوري كده حلو جميل، بس مش اساس تعتمد عليه في اختيار الباور سبلاي. حاجه ثالثه وهي ان هو يبقى موديولار دي يعني انت بتقدر تغير في الكابلات براحتك، يعني بتقدر ان انت الكابلات اللي انت عايزها هتوصلها واللي انت مش عايزها هتركنها. ولكن انا مش شايف ان دي يعني، بص احنا في عندنا كده ايه ماست هاف ونايس تو هاف، يعني في حاجه لازم تكون موجوده اللي هو كل اللي اتكلمنا عليه ان هو يكون باور محترم واخد الشهادات والدنيا تمام، وفي حاجات كماليه اللي هو انت لو معاك شويه فلوس محيرينك حطهم ما يجراش حاجه، ولكن مش لازم يكونوا موجودين. فحته ان هو يبقى موديلر دي ملاش اي لازمه، لان كده كده انت الكابلات كلها بتتلم وتتحط في حته متداريه في الكيس من تحت، فمش فارقه معاك. خلاصه الفيديو وخلاصه الكلام، وانت بتشتري الباور سبلاي ما تسترخصش، اوعى تسترخص في الباور سبلاي. غلطه صغيره في الباور سبلاي هي ممكن تكلفك الجهاز كله، يعني انت ممكن تلاقي الجهاز كله على بعضه اتحرق بسبب ان انت حبيت توفر 1000 جنيه في الباور سبلاي مثلا. فما تسترخصش في الباور سبلاي. الباور سبلاي هو اهم قطعه في الجهاز، هو الحاجه اللي بتغذي كل القطع اللي انت اشتريتها، فحرام تبقى دافع دم قلبك في قطع غاليه وتسترخص في اهم قطعه اللي هي بتدي الكهرباء لكل القطع دي. ما تسترخصش في الباور سبلاي، اتاكد ان انت شاري الباور من شركه محترمه واخد شهاده زي الاي بلس، وما تبصش على الشهادات التانية، خليك في الاي بلس واعمل حسابك في واط اعلى. اتمنى تكون استفدت اي حاجه من الفيديو. انزل حط لي كومنت بقى شايف ايه القطعه اللي هي فعلا اهم قطعه في الكمبيوتر، ممكن تكون مختلف معايا في الراي، سيب لي في الكومنتات، وحط لي برضو في الكومنتات لو عندك اي سؤال هنعمل بيه الفيديو اللي جاي. فاتمنى تكون استفدت. متنساش بقى انك تشترك في القناه وتفعل زرار الجرس، وسلام.